الدول المتقدمة علينا شوية بيبقى عندها حاجة اسمها جراجات خبرة، مراكز تفكير، مراكز دراسات، بيسموها ثينك تانك. ثينك تفكير، تانك دبابة، فكأنه لك أو مستودع، يعني ممكن مستودع تفكير، دبابة تفكير، حاجة بالمعنى ده. أدي حضراتكم مثال واحد. إسرائيل عندها حوالي 65 ثينك تانك، 65 مركز تفكير. ناس أكل عيشهم إنه يصحى الصبح هو إيه اللي بيحصل في الدنيا. إحنا طريقتنا شوية بنجيب منجمين ونقول شكله حلو، الراجل ده شعره مسبسب، أنا قلبي ارتاح له، الحاجات دي يعني دي طريقتنا. أحيانا بتصيب وأحيانا بتخيب. ما نقدرش نعرف بكرة في إيه بس كده بمجرد إن إحنا قاعدين يعني نبص في الودع ومشترى داخل على زحل والحاجات بتاعت إخواننا المنجمين دول. ربنا قال بوضوح: وما كان الله ليطلعكم على الغيب، حسمت يعني. إنما ربنا برضو ادانا عقل، في العقل ده بنعرف نفكر بطرق مختلفة. أنا ما أقدرش أتنبأ بإنه مثلا الكاميرا اللي قدامي دهيت هتفضل مكانها ولا تروح شمال ولا يمين، هتقع ولا ما أقدرش. بس أنا في بالي ممكن أطور سيناريوهات. لو وقعت طب أعمل إيه؟ أنا ما أعرفش دلوقتي، ممكن يدخل عليا دلوقتي حالا حد يجي يقبض عليا مثلا، أنا ما أعرفش هيحصل كده ولا لأ. بس لو حد دخل يقبض عليا أعمل إيه؟ أنا ما أعرفش إذا كانت ألف هتحصل ولا لأ، بس أعرف لما ألف يحصل أنا أعمل إيه بقى؟ طب ب لما يحصل انا اعمل ايه؟ لما جيم يحصل انا. دي حضرتك بنسميها سيناريو بيلدينج، انك تعمل سيناريوهات للمستقبل. اغلب اللي احنا بنسميه مؤامرات هي مش مؤامرات، هي حاجه من اتنين: تقاطع مصالح، حاجات يعني ناس بتجد مصلحتها في اللحظه دي ان هم يعملوا كذا ودول مصلحتهم يعملوا كذا. مش بدول يكونوا قعدوا بعض اتفقوا ووقعوا وثائق سريه والحاجات دي. او تاني حاجه سيناريو بيلدينج، يعني الجيش والله قال لك لو مرسي راجل فعلا مخلص وبيحب البلد ونجح احنا معاه. وده اللي كان بيقوله الفريق السيسي لما كان فريق في اكتر من مناسبه: اخواننا مش اقفوا في طابور في ساعات طويله لانه احسن لكم ما الجيش يدخل ونخش في حرب ولو عندنا مشاكل وعنف. ده كان سيناريو. خلينا مع الراجل، خلينا مع مرسي، ما دام مرسي بيحاول وبيجتهد وبيحقق مصلحه البلد خلينا معاه. جه مرسي عك، يبقى لازم يكون في سيناريو تاني. طب اعمل ايه لو مرسي عك؟ الف ما حصلتش، حصل ب مرسي رئيس كل المصريين بيعمل من اجل مصلحه مصر، احنا جيش وطني مخلص محترف والى اخره، وهنطيع طاعه شبه مطلقه للرئيس المنتخب. لو لقينا بقى ان مرسي نفسه بيضر بالبلد وهيودينا في حرب اهليه وهنقعد ناس والبلد اصلا مش ناقصه، ده السيناريو ب. يبقى لازم انا يكون عندي طرح بديل، مش مؤامره. انا لازم اكون بفكر كده. حضرتك المفروض بيكون بتفكر كده. لما تيجي ابنك عايز تدخله مدرسه الف، طب ابنك ما دخلش مدرسه الف، دخله مدرسه ب، طب ما دخلش مدرسه ج. مش انت بتفكر كده؟ مش عارف تجيب العربيه اللي نوعها الماني ولا الماركت معموله في المانيا، طب ممكن تجيب عربيه ياباني، تجيب عربيه كوري. بدائل، نفس الكلام بيتعمل بس على مستوى اعلى شويه. الدوله اللي اسمها امريكا لانها دوله مهمه جدا، عندهم مثلا بتاع 3000 قسم علوم سياسيه. 3000 قسم علوم سياسيه، 3000 قسم علوم سياسيه، معناها في 3000 جامعه بتدرس فيها قسم، مش بتدرس علوم سياسيه، لا بتدرس علوم سياسيه مثلا بتاع 12000. انما قسم علوم سياسيه يعني فيها بشر اكل عيشهم انه يدوا الواحد درجه في العلوم السياسيه. على فكره مصر كلها فيها مثلا بتاع 5 كليه الاقتصاد والعلوم السياسيه، مش عارف قسم العلوم السياسيه في جامعه اسكندريه، مش عارف في جامعه قناه السويس الى اخره. بس بوضح لكم الفرق. البشر دي بتعمل ايه؟ بتحاول ان ترشد عمليه صنع القرار، يعني تخليه بدل ما هو قرار عشوائي غبي احمق. بس احيانا طبعا بينجحوا واحيانا ما بينجحوش. من ضمن الناس المهمه اللي بتهتم بمنطقتنا ومؤثره بالفعل في اولا الراي العام الامريكي، ثانيا الناس اللي بتتخذ القرار في امريكا، سواء بقى في الكونجرس اللي هو البرلمان بتاعهم، او البنتاجون اللي هي وزاره الدفاع بتاعتهم، او وزاره الخارجيه، او البيت الابيض. واحد زي اللي حضراتكم هتشوفوه معايا النهارده، رحت من يومين عرفت ان هو موجود في مصر، عرفت ان هو جاي يقابل مجموعه من الناس المهمين في مصر برضو الى اخره، فيعني علاقتي بيه معقوله تسمح بان انا اقابله. رحت له، سمع مني، قال لي وجهه نظر، قال لي كلام كتير انا ما كنتش موافق عليه، واديت له وجهه النظر الاخرى. طبعا بقى حكايه انه اللي بيحصل في مصر ده رده والى اخره. قدر المستطاع حاولت ان انا اقول له لا، احنا البلد الناس خايفه على بلدها، الناس خايفه ان مصر تقلب سوريا. ففي اللحظه دي الناس يقول لك لا بص بقى، ثبت لي شويه متغيرات كده، خلي لي المقوله الشهيره اللي انا بقولها وحضراتكم ممكن تكونوا زهقتم منها: لو احنا بالضروره وغصب عننا لازم نقف في كمين، يكون كمين جيش او شرطه، ما يكونش كمين لا بلطجيه ولا ارهابيين. انا العسكري غلس، الضابط بايخ، كل ده اعرف اتعامل معاه.
انما واحد معاه مدفع رشاش وبيقول لي طلع اللي في جيبك، ولا معاك سيده مثلا اخت ولا مش عارف ايه وتغتصب، لا مش عايزين. احنا قدر الامكان عايزين يكون في دوله. مساله مزعجه ومؤلمه وفي اخطاء، واحنا اصلا عندنا جهاز حكومي ما يعلم به الا ربنا، كل ده وارد، بس المهم تفضل في دوله. انا مش عايز نفقد احساسنا ولا احترامنا باهميه يكون في دوله. تعال حضراتكم كده نروح للناس في الصومال قول لهم عايزين دوله، يقول لك لا مش عايزين دوله، هو عجبال قبيله. انا مش عايز يحصل في مصر، انا عايز في الاخر خالص المصريين يقول لك ايه، هو فين الحكومه؟ يعني ايه؟ يعني هو عايز حكومه. عايزين بقى احنا نرشد هذه الحكومه، نخلي الحكومه دي عاقله، بدل ما تموتنا احنا لا ما تموتناش، تحترم حقوقنا والى اخره، بس مش وانا بصلحها ادمرها. عشان دي برضو مقوله الثوره مستمره وتدمير المؤسسات لا ما ينفعش، في حاجه اسمها كده. ناثان براون استاذ علوم سياسيه كبير، شخص مؤثر جدا في دوائر صنع القرار في الولايات المتحده الامريكيه، التقيت معاه، سالته في مجموعه موضوعات حضراتكم هتشوفوهم، وكل مره هنسمع رايه، وهتسمحوا لي ان انا اعلق تعليق بسيط على ما قال. Well, it's obviously extremely dynamic. For a political scientist, this is a very fascinating time. When I first started coming to Egypt in the 1980s, it was not a country with a very dynamic political scene. You had one ruler, it was clear who it was, and people were not all that interested in politics. Now you've got a very politically engaged society. People are very interested about politics, but what is lacking, I think, are very good mechanisms to translate that popular will into political practice. Political parties are weak, democratic procedures are weak, and you have a host of strong state institutions, judiciary, the religious establishment, the military, the security apparatus, that are not used to taking directions from the people. So you have a dynamic situation. It's fascinating to watch, but it's also, I think, a very critical period for the reconstruction of the Egyptian political system. I think the polarization is a big trouble for Egyptian society. Actually, not the polarization itself. It's natural for people in a society to have different values, different visions for the country. That is not the problem. The real problem, it seems to me, the real crisis in Egyptian politics is that these various camps do not know how to deal with each other. So it's a winner-take-all game. Whoever has the reins of power uses them to pursue their own vision and does not know how to reach out to the others. And that's been the pattern since 2011. Honestly, no. I am very worried about the direction of the country. I am not necessarily worried about the content of the Constitution. The 2014 Constitution is a fine document. You can find all sorts of problems in it, but you can find problems with any Constitution. But I would say the same thing about the 2012 Constitution, even the 1971 Constitution. The problem is not in the text. The problem is in the political context. And the political context here has two problems. Number one is the one that I mentioned already, that you have political forces, political orientations that do not know how to deal with each other. And the second problem that I see is one I also already made reference to, that you have state institutions that are very powerful in this country and that do not know how to deal with a newly energized population. What I like to say is Egypt right now, you have a democratic society. People think and talk freely, but you don't have a democratic system, a way to translate those. And so these institutions are acting a little bit on their own right now with some popular support. But what happens, for instance, when the popular mood changes? Are these institutions going to try to suppress the voices in the society, or are they going to be able to work with them? بروفيسور ناثان براون بيقول انه هو مش مطمئن قوي للاتجاه اللي مصر بتتحرك فيه، وعنده سببين كبيرين. السبب الاول ان في انفصال ما بين مؤسسات الدوله والاراده الشعبيه. هرم السلطه، ما اعرفش كنا زمان البتاع ده لو كان شغال كنت وريت حضراتكم، هرم السلطه ده في فوق في قمته حكومه، في تحت ناس اسمهم المواطنين. في دوله ديمقراطيه، وده اللي بنطلع اليه، الناس اللي فوق دي اللي في المؤسسات بتشتغل وفقا للاراده الشعبيه. هو بيقول ان في مشكله، انه واضح ان المؤسسات قويه لكنها في نفس الوقت ما هياش مستوعبه فكره انه في قياده منتخبه ينبغي انها تنصت اليها، وينبغي انها تلتزم بالقرارات اللي بتتخذها. بالمناسبه دي مشكله كلاسيكيه، مشكله تقليديه في اي مجتمعات تسلطيه
احنا مجتمع تسلطي، احنا مش بس دوله تسلطيه، احنا مجتمع تسلطي، عشان برضه الصوره تكون واضحه. المجتمع تسلطي دي غير، يعني دوله تسلطيه غير مجتمع تسلطي. الدوله يبقى المشكله في الدوله بس، غير اشخاص الدوله، جيب مكانهم ناس تانيين ديمقراطيين، المجتمع يمشي كويس. زي كده حضرتك عندك حاجه في الموتور بايظه، البطاريه مش شغاله، ارمي البطاريه، جيب بطاريه جديده، خلاص العربيه تشتغل. ده مثلا كوريا الجنوبيه في التسعينيات لما تحولت القضيه كانت بسيطه، مشوا الناس اللي بيحكموها من التسلطيين، حط مكانهم ناس ديمقراطيين، البلد متقبله جدا المساله. لا احنا في مصر عندنا بالاضافه لانك عندك دوله متسلطه، عندك مجتمع متسلط، مجتمع ما بيقبلش الراي الاخر، بالنسبه له اي حد بيقول فكر مش عاجبه مؤامره، ده عميل، ده طابور خامس سادس سابع، وهو اصلا ما يعرفش يعني طابور خامس. فاحنا مجتمع نفسه متبرمج على التسلط، على رفض الاخر. طبعا احنا يعني بنحاول ان احنا نضحك على نفسنا، بس يعني مش هعرف اضحك على حضراتكم قوي في الموضوع ده. لك رقم واحد انه المؤسسات المتسلطه ديت ما بتشتغلش وفقا للاراده الشعبيه، هي بتقول كده بس هي بتشتغلش وفقا للاراده الشعبيه. فبيرى ان دي مشكله هتواجهنا في المستقبل، وعلينا ان احنا ناخد بالنا. مين بقى هنا اللي بيلعب الدور ده؟ ده سؤال هيتساله في القضيه ديت. القياده الجديده عليها انها تقول لنا ان احنا شغالين وفقا لاراده الناس، واراده الناس دي لازم تتبلور من خلال اليات مؤسسيه، مش كل شويه ناس ينزلوا مش بننطلق من صندوقراطيه لشارع قراطيه. قراطيه يعني حكم، يعني زي الديمقراطيه يعني. مش من حكم الشارع، فكل شويه ناس ينزلوا يعملوا مظاهرات واعتصامات واضرابات ويحرقوا مباني ويعني يقتحموا مؤسسات ويقول لك احنا هنفرض ارادتنا على الشعب. لا، لازم يكون في آلية منتظمة. دي رسالة الانتخابات بخصائصها الثمانية اللي احنا قلناها في الجزء الأول من الحلقة. هو شايف انه لسه في مشكلة في ثقافة المؤسسات وثقافة الأشخاص. في حاجة تانية اتكلم عن الاستقطاب اللي احنا خلاص تجاوزناه ووصلنا للاحتقان. يعني الاستقطاب ده الكلام ده كنا بنقوله لما كنت بطلع مع أستاذ عماد أديب في أوائل 2013. لا احنا وصلنا لما بعد الاستقطاب، الاحتقان بقى، ان كمان المشاعر بقت متأججة لدرجة انه ناقص لنا شوية ونولع في بعض يعني. وبنفرح بقى دلوقتي يقول لك في واحد مات، يقول لك من عندنا ولا من عندهم؟ مش عندنا ولا عندهم، ده مصري في الاخر، ولا عندنا ولا عندهم، ده مواطن مصري مات الله يرحمه، ونشوف ايه اسباب موته عشان ما حدش تاني يموت. احنا شويه ابتدينا نفقد ده. دخلنا في قال لك القضيه مثلا في الدستور مش في التكست، القضيه في الكونتكست، مش في النصوص. قال لك هتلاقي مشاكل في كل دساتير الدنيا بما فيها الدستور الامريكاني، وده صحيح. الدستور الاسرائيلي كان فيه مشاكل في النصوص، دستور 2012 دستور 2014 هتلاقي مشاكل في النصوص. بس هي القضيه فين؟ في حضراتكم المقوله الشهيره كان بيقولها، والله ما فاكر مين اللي كان بيقولها، كان الشيخ محمد الغزالي، كان بيقول ما معناه انه اديني قاضي عادل وقانون ظالم افضل من قانون عادل وقاضي ظالم. القاضي هنا هو ثقافه ناس، مجتمع مستبد والدستور ديمقراطي، هيطلع المنتج مستبد. عندك في المقابل مجتمع ديمقراطي، حتى لو الدستور فيه بعض عناصر الاستبداد، لا المجتمع هيعرف يصلح اللي مكتوب في النص. فهو بيقول انه في مشكله في مصر، احنا وصلنا لمستوى من الاستقطاب، بقى فيه اللي بيفوز وينر تيك اول، الفائز ده بياخد كل حاجه وعايز يمنع الخسران من كل حاجه، ما يبقى مش ديمقراطيه، ويبقى مش مجتمع فيه مشاركه، ولا مجتمع يقدر انه يستوعب مشاكله ومشاكل ابنائه واهله والى اخره. اذا احنا امام معضله. هو بيرى انه احنا، هو بيقول لك ورد، انا قلقان من الاتجاه اللي مصر بتتحرك فيه. كلامه لحد بعيد صحيح، وعلى القياده الجديده ان تحط الكلام ده اللي احنا الحقيقه كنا بنقوله، يعني مرجو ان حضراتكم تكونوا لو بتتابعوا البرنامج الكلام ده بيتقال، يعني ما لا جديد فيه، وبيتقال في برامج ثانيه وبيتقال من مثقفين مختلفين، لكن ده جزء من القضيه، جزء من البرنامج الرئاسي للرئيس القادم. ازاي يلم شمل بقى الناس دي كلها مره ثانيه؟ اي حد ارهابي، اي حد قتل، اي حد بيخون، اي حد ما بيحترمش سياده الدوله، ولا ده موضوع للقضاء ويتفصل فيه الى اخره. لكن بقيه الناس بقى العاديه الطبيعيه، مش لازم في الاخر خالص نتحول كلنا لاعداء بنكره بعض وبنكسر في بعض. ناخد الطريق اللي بعده. I don't know. I think he may have enough popular support to be able to make some changes. But let me go back to what you said about the institutions are produced by people and so on. That's true, but the institutions also produce people. And when I look at Egypt, especially when I compare it to other states in the region, what really strikes me is how much the people who are now the critical people in Egyptian political life are products of institutions. This is even different from Egypt's past. You take a look, for instance, at Field Marshal Assisi. He grew up his entire career within the military. You look at your acting president, Adli Mansour,
professor. He is somebody who spent all of his career within the judicial apparatus. You go back, for instance, to the Nasser period. Nasser, yes, he was from the military, but he was not from the top command of the military. He was a colonel, and he'd spent his youth involved in politics in all different kinds of ways. So right now what you have is a collection of individuals who I think know Egypt very, very well from their own particular point of view, but they've grown up within a very restricted view of Egypt. Now, Field Marshal Assisi is probably the one person who again, because he seems to have popular support and might come in with a mandate, who might be able to make a difference. It's not certain to me. We don't really know. Right now, I think all those state institutions are still in a state of recovery from what they thought was a threat of brotherhood rule. And so it's not clear to me whether or not he will be able to lead them, or whether after he assumes the presidency, if he assumes the presidency, they will begin to go off in different directions. To me, this is the question. You take somebody who has a military background, who's been very successful in a military career, and you transfer him to political life. It's going to be a very, very different environment. We did have the last president we had from the military was Eisenhower, who actually did make the transition successfully. But his predecessor, Harry Truman, who had been a politician his entire life, said Eisenhower, when he gets to the presidency, will come in like a general saying, do this, do that, and he will find out that people act very, very differently. They're not used to chains of command. So we don't know whether he will be able to. The question is, I mean, right now he has the support of most, not all, but most political forces in the country. But will he be able to hold together that coalition when he begins to start making tough choices? Everybody who looks at Egypt's problems says this is a country that has postponed any decision now for 3 years. The new president, whoever it is not going to be able to postpone decisions. So when he starts making decisions, will he be able to bring people along? Will he be able to function in a situation in which he may be alienating and making some people disagree with him? بروفيسور ناثان براون بيقول كلام مهم فيما يتعلق بالمؤسسات. اول حاجه كان السؤال اللي انا سالته له في الاصل انه احنا يعني زي ما بنتوقع من المؤسسات انها ان القيادات هي اللي بتصنع المؤسسات، هو رد على قال لي لكن كمان المؤسسات بتصنع الاشخاص وبتاثر على طريقه تفكيرهم وتداولهم للامور المختلفه. فبيقول هو واضح ان هو التقى بالمستشار عدلي منصور في مرحله سابقه في زياره من المستشار عدلي منصور للولايات المتحده الامريكيه، هو بيتكلم عنه بشكل ايجابي جدا الحقيقه يعني، وبيقول انه كان اختيار موفق لانه يكون هو اللي في المرحله ديت، لكن في نفس الوقت هو بينظر كمان للي جاي، وبيقول انه المشير السيسي لو ترشح للرئاسه فهو بينتقل من بيئه لبيئه تانية مختلفه تماما. البيئه العسكريه الامور فيها واضحه محدده، الاوامر بتصدر من القياده العليا بيتم ترجمتها لتفاصيل في القياده الادنى وصولا للتنفيذ. هل المجتمع هيقبل انه يؤمر بنفس الطريقه اللي بتحصل في المؤسسات العسكريه؟ اعتقد المشير السيسي اشار لشيء من هذا القبيل لما قال احنا بنصحى في الجيش 5 الصبح، هتصحوا معانا 5 الصبح. انا يعني ده مش كلام قاله ناثان يعني، لكن المثال اللي بيحضرني جنرال بارك تشانغ هي اللي هو الراجل اللي صنع المعجزه الاقتصاديه في كوريا الجنوبيه. هو كان في وضع مشابه جدا للي احنا فيه ده، وضع اقتصادي مزري تماما، بس احنا في وضع مصر اسوأ كتير يعني. لكن في الستينيات ده اللي كان متاح امامه. حول المجتمع لثكنه عسكريه كبيره لكن من اجل هدف واحد، وهو انتشال كوريا الجنوبيه من الفقر. سامحوني حضراتكم، احنا الجهاز ده كوري، العربيات 3/4 العربيات اللي بتستوردها مصر من الخارج هي عربيات كوريه. تلفزيونات، المعنى في الاخر خالص حولها من مجتمع بيعتمد، مجتمع بيصدر. كان ساعتها اول ما تولى السلطه ده بارك تشانغ هي كانت نسبه الصادرات الصناعيه في حدود 9%. لما سابها سنه 71 الصادرات الصناعيه كانت في حدود 60%. يعني الصناعه هنا مهمه. افتكر حضرتك محمد علي اللي صنع مصر ايام محمد علي هو الصناعه، عبد الناصر كانت الصناعه. انما انت اللي بتاكله اللي بتزرعه بتاكله ده مش بيؤدي في الاخر خالص لنهضه ولا تقدم يعني. انما بيؤدي انك تفضل عايش، لكن عايز تتقدم فعلا انت محتاج صناعه. فهو ناثان بيقول السؤال هل هينجح؟ الكلام ده كان مقبول في الخمسينات والاربعينات والخمسينات. تسياو بينج مثلا في الصين عمل حكايات في اواخر السبعينيات.
عمل فكره جيش التنميه، انه الشباب تحس كده حتى الصينيين وهو بيتحركوا وبيمشوا وبيشتغلوا في المصنع وفي المعمل وفي المزار، تحس ده واحد مجند في سكنه عسكريه. هل ده وارد انه يحصل في مصر؟ نيثن بيقول مساله ما هياش سهله، لا سيما وهنا جمله مهمه جدا جدا جدا، مصر هي مجتمع القرارات المؤجله. في قرارات كتيرة كان ينبغي انها تتخذ في فترات سابقة، قرارات اقتصادية بقى، دعم مش دعم، زيادة سكانية، الانجاب بلا حساب اللي احنا عايشين فيه ده، ما كانش حد بيتدخل، كان موضوع سهلة يعني، لازم الحاجة بيعملها. طب انت النهارده هتنهض ازاي؟ معدل الفقر بيتزايد بشكل رهيب، قيمة الانسان المصري جوه مصر وبره مصر قليلة، ده بيموت لنا سنويا 23,000 بني ادم في حوادث الطرق. يعني احنا بنقتل 23,000 واحد مننا، مش بنقتلهم طبعا بالقصد بس بالاهمال. حفره مع بلاعه مفتوحه، مش يعني احنا قدام نفسنا بقينا رخاص يعني. طيب هل هنغلى بقى؟ يعني هل القياده الجديده دي هتتخذ قرارات تخلينا نبتدي ننظر نفسنا بتقدير اكبر والى اخره؟ بيقول انه القرارات اللي جايه صعبه ايا ما كان الرئيس، وهو بيعتقد انه يعني ضرب المثل من ترومان لايزنهاور في الولايات المتحده الامريكيه. ترومان كان بيقول على ايزنهاور، ترومان ده كان رئيس مدني وايزنهاور ده من خلفيه عسكريه، قال ترومان كان بيقول على ايزنهاور انه لما هيجي هيأمر الناس باوامر زي ما كانه في سكنه عسكريه. الحقيقه ده ما حصلش، وفعلا ايزنهاور كان رئيس ناجح، بس المعنى اجمالا ان ظروف مصر النهارده مش زي ظروف امريكا في اواخر الخمسينات والستينات. ناخد التقرير اللي بعد كده. I think you're right that there is a gap now between Egypt and the United States. And when I follow Egyptian political debates, I say that there's a great deal of exaggeration. The Americans are trying to divide the country, and Patterson was doing this, Obama's doing that, and Obama's brother is this, and so on. And of course, a lot of that talk is ridiculous. But underlying it, there is a real gap in perceptions. At least I would say in the policy community in Washington and in Egypt. In Egypt, you have sort of the dominant story that people tell is of events since June 30th is that there was a popular revolution on June 30th, a presidency from the Muslim Brotherhood that failed, that was taking the country down a different agenda, and that now you have a political process in which those other political forces, the ones that the Brotherhood was pushing aside, are now building a new political order, writing a constitution, going towards elections in a democratic and consensual manner. That's not how it's seen among people in the United States. Was there some sympathy with the 2011 revolution? Absolutely. And that was at a popular level. Suddenly people were very, very interested and very excited about what was happening in Egypt. By 2013, I think there was a different feeling, especially among in policy circles, a worry that the political process in Egypt was going in the wrong direction. Not that this person was wrong or that person was wrong or that any specific party was to blame, but that Egypt was going into a situation in which you had a very, very polarized society, and the new political leadership in Egypt was one that was not going to be able to pull the society together. So that's why you saw these major diplomatic efforts after June 30th to talk about reconciliation. I would say the attitude in the United States would be a little bit more like a neighbor who hears a family next to him that are always fighting all the time. They don't care who's right, who's wrong. They just want the fighting to stop so that there can be peace in the neighborhood. That is, I'm not talking about my own view, but I'm talking about sort of the view within the United States. So there's a real deep concern that Egypt is entering a period of prolonged instability, whereas in Egypt you get the exact opposite picture, that the society is on one page and all marching together to build a new political system. نيثن براون مرة ده بروفيسور أمريكي في العلوم السياسية وشخص مؤثر جدا في دوائر صنع القرار الأمريكي والميديا والحاجات دي. هو بيتكلم عن إيه اللي حصل، كيف تغير الرأي العام الأمريكي. هو فرق بين حاجتين، الرأي العام الأمريكي ودوائر صنع القرار. بيقول انه في 2011 الراي العام الامريكي، الناس يعني البشر العاديين في الشارع كانوا متعاطفين. انا الفتره دي كنت موجود هناك، ففعلا كان في تعاطف شديد جدا مع الثوره المصريه والى اخره. الامور بعد كده ابتدت، يعني الامريكان كان المعتاد بقى يبتدي ينشغل بقضاياه ومشاكله الداخليه، انما ما بقاش واضح هو ايه اللي بيحصل في مصر تحديدا. انما دوائر صنع القرار هي اللي يعني مركزه معانا، لانه طبعا هي مطلوب منها تطور سياسه. هو استخدم انالوجي او قياس يستحق التامل.
بيقول لك ايه، عاملين زي هم يعني كامريكان عاملين زي حد في البيت اللي جنبه في خناقه، يعني جيرانه عمالين يضربوا بعض وبيتخانقوا وزعيق وصوات وعاملين قلق في الشارع. في اللحظه دي ما تفرقش معايا انا هو مين صح ومين غلط في البيت اللي جنبي ده، لكن اللي يفرق معايا ان هم خلاص يوقفوا بقى الخناقه، يعني يبتدي خلاص نعيش بقى حياه طبيعيه يعني. فعشان كده بيقولوا ان هم في البدايه كان بعد 30 يونيو مباشره، بعد 3 يوليو تحديدا، ابتدت بعض الجهود بتبذل من اجل كلمه ريكونسيليشن، المصالحه والى اخره. واضح انها لم تؤتي ثمارها، لكن المشكله هنا انه هو بيرى والدوائر صنع القرار في امريكا بترى ان مصر داخله على فتره، الكلمه اللي استخدمها prolonged instability، ممتده. prolonged يعني فتره عدم استقرار ممتده، يعني هنقعد شويه في الخناقه اللي احنا فيها دهيت. طبعا انا بس هكمل على القياس اللي هو قاله، البيت اللي بيضربوا بعض جنبه، هو صحيح فعلا احنا عاملين زي ناس في بيت عاملين يكسروا بعض. فاحنا اخويا بيضربني فانا بضربه، فانا بكسر جزء من الشقه وهو بيعور مش عارف ايه، انا بضرب ابنه وهو بيضرب ابني. الثلاجه انا بكسر الثلاجه وهو بيكسر الشباك. في الاخر خالص الحقيقه اللي كسبان الحكايه دي كلها الراجل بتاع الثلاجات اللي لازم هجيب لنا ثلاجه ثانيه مكان اللي احنا بوظناها، والراجل بتاع يعني حد تاني بره البيت هو المستفيد، لكن قطعا اللي جوه البيت ده مش مستفيد. ومحدش بالذات جماعه الاخوان وخلفائها مش مدركين ان هم بيضروا انفسهم ضرر كبير جدا، بالذات انهم بيضرونا اكيد. يعني كل الزيطه اللي بتحصل ديت يعني خساره على المستويين. في كلام تاني هو قاله ودي نقطه مهمه، هو بيقول في مصر بيتقال عننا عن امريكا انها هي اللي في مؤامره، وانها عايزه مصر تفضل في عدم استقرار طويل المدى، وانه اسف انه اوباما بيعمل كذا، وانه ان باترسون السفيره الامريكيه في القاهره كانت بتعمل كذا. يعني بقول كل الكلام ده استخدم كلمه ريديكولس، كلام سخيف يعني، هو وجهه نظره وده كلام مش حقيقي. لما ناقشت الحقيقه في الموضوع ده اكتر، انا لقيته هو متمسك بوجهه النظر ديت، انه امريكا من وجهه نظره ما بتحاولش انها تتدخل في الشأن المصري الا بما يساعد مصر على انها تطلع من المطب اللي هي فيه. انا مختلف معاه في الحته دي شويتين، وانا اتمنى ان كانت امريكا تلعب دور اكبر في انها تدعم اللي حصل بعد 30 يونيو، علشان دعمها ليه كان هيساعد في حقن دماء. مش القضيه هنا ان امريكا تنبسط، القضيه انه طالما ان في ناس في مصر فاكره ان المجتمع الدولي بيساندها، وان قطر قناه الجزيره دي انا رايي انها مسؤوله عن دماء كتيره جدا حصلت في مصر، لانها عماله تنفخ في الناس، تنفخ في الكير، عايزه احنا شهداء واحنا ابطال واحنا كذا، وفي خلاص بيموتوا. وانا التشبيه اللي استخدمته قبل من كده بقوله تاني، انت دلوقتي عندك قطر ماشي على قضبان مصديه، مفيش فرامل، اللي بيسوق القطر محشش، وانت مصمم انك توقفه بانك تقف قدامه فبيدهسك. لا، انت حاول انك تصلح القطر ده، حاول انه مشكله انه في تفاوت ما بين ادراكاتنا لبعض في مصر. لكن نيثان براون بيقول كلام مهم ان احنا في مصر نفهم الناس دي بتفكر ازاي. فاصل ونرجع نكمل تعليقاتنا على حواري مع نيثان براون استاذ العلوم السياسيه الامريكي. I think that you've got a few missing ingredients here. You will have some democratic procedures, right? You had a constitutional referendum. You will go to presidential elections. You will go to parliamentary elections. So you will have some democratic procedures. The way to translate those democratic procedures into a real functioning democracy, I think what you will need will be a political system in which people translate their values into political platforms and orientations that have political organizations. I mean, political parties behind them. The fact is, in Egypt, you don't really have political parties right now. You have a lot of parties on papers, but ones that have real presence in the society and that have real constituencies in which to draw on. That is missing, and that's weak. And the second thing that you'll need, I think, would be a realization on those parties that no single one of them can drive the country, that there has to be some room for politics for them to get together and agree. To me, the big tragedy of Egypt in 2012 was not just the polarization, but that the various political forces never even agreed on the rules of the game, and never in any attempt to make them come together and have some kind of common understanding on who would be in the Constituent Assembly and how the Constitution would be written. All of those attempts broke down. So that's another thing that you need. And I would say that you would need a third ingredient as well. And I've already given you a very long list of things that you need, so this will be my last. I think you need an acceptance on the part of the top leadership of the state apparatus
that they have some accountability to the will of the people as expressed in elections. I think that right now most of them see themselves as outside politics. And you can understand that. If you're sitting in the army or you're sitting in the judiciary, you look at the political realm and you say, that is a disorganized society. In the army, we're responsible for defending the country. In the judiciary, we're responsible for rule of law. We can't take directions from politicians because those politicians change from one day to the next and the political system is in disarray. So I can sympathize with that attitude. But as long as the key state institutions see themselves as above the people and in a sense giving instructions to the people, you can't have a democracy. No, I think there are very few hidden deals. Most of what is happening, most of what is happening in public is what is really happening, I think. There certainly was a period, and I would say it was from the summer of 2011 until the election of Morsi in 2012, when you had the Brotherhood and the American administration both trying to figure each other out. The Brotherhood was very consciously going through this process of thinking we could be coming into government and we need to know how the world works. And we don't like American policy, but we understand that we might be stepping into a state apparatus that has very deep relations with the United States. So what are we going to do? What do the Americans need to hear from us? And the Americans were thinking, you know, we don't like Islamists. Look at Al-Qaeda. The Muslim Brotherhood says they're different. Let's find out. What are they going to do with the peace treaty with Israel? What are they going to do with the economy? And so on. And so you had this process, but a lot of it was public. I mean, you could read the public signals where the Brotherhood, for instance, worked out a position on Camp David and the peace treaty with Israel in full public view that the Americans said, well, we're not happy with it, but we can live with that. And the same thing with the United States. The United States essentially began to try to send the signal, we'll accept the outcome of the Egyptian democratic process. We're not going to try to say this actor cannot play the political game inside Egypt. Who the Egyptians choose, we will deal with. That was a process. That wasn't hidden. There were, of course, discussions in private, but my guess is that anybody who heard those discussions in private would say, that's exactly what I'm hearing in public. I think this is a region where, in a sense, you have almost the exact opposite problem. You don't have any overarching power. The United States did try to reconstruct the region in a fundamental way, beginning in Iraq in 2003, and I think it learned its lesson. I will say, I've been talking so far as an analyst, I will say now as an American citizen, I thought that was an attempt that really spent American resources in a way that didn't serve the American interest. It was much more ambitious. You have now a region in which you have competing powers at an international level. Israel, Iran, you could say Egypt still plays an international role, Saudi Arabia, and so on. Nobody's in charge here. Nobody is able to manage everything. And actually, I would say that's the same thing about Egypt as well. This is a society of 80 to 90 million people, and it's not the kind of place that is easy to run. In the state of Qatar, a very small place, ruled by a ruling family, you can say this man goes, this man comes. I know what's going to happen. In Egypt, you have a very complicated political environment which nobody can manage. I don't know what Qatar wants from Egypt, and I just said that Qatar is a political system where, in a sense, all authority flows from one person. Qatar certainly wants to play an ambitious regional role. We know that the former emir wanted to do that and did that in all kinds of ways. But the ways were often contradictory. For instance, he was hosting Al Jazeera, and he was also hosting American military bases. There was this report, who knows if it's true, that the Americans under the Bush administration were so angry about Al Jazeera that they were talking that George Bush said we should bomb Al Jazeera headquarters, not realizing that the same government that was hosting Al Jazeera was also hosting American military forces. So you had under the former emir somebody who seemed to just want to play a role, hosting Israelis and hosting Hamas, hosting Americans, hosting Al Jazeera at a time when Al Jazeera was seen as anti-American. What the new emir will be like, we don't know. It's still a transition period in Qatar, but it could be that they scale back their regional role, primarily in an effort to coordinate better with other states in the GCC. ده كان تقرير شوية مطول ناقشنا فيه 3 موضوعات مع نيثان براون أستاذ علوم السياسية الأمريكي وواحد من الناس المؤثرة جدا في الرأي العام الأمريكي والدوائر صنع القرار هناك.
سألته قلت له ايه اللي انت شايفه مصر محتاجه ايه علشان الامور تتحسن فيها، بالذات فيما يتعلق بملف التحول الديمقراطي. فقال لي في مشكله في مصر فيما يتعلق بنقص الاحزاب الفعاله. مفيش مجال للاستطراد، يعني حضراتكم عارفينها كيانات شكليه اكتر منها كيانات موجوده على الارض. حاجه تانية ان الاحزاب دي نفسها محتاجه بالاضافه انها تتواجد على الارض، ان هي نفسها تدرك انها محتاجه تشتغل مع بعضها وفقا لقواعد لعبه واضحه. هي كل حد ماشي لوحده، بيختلفوا وقت ما يختلفوا ويختلفوا وقت ما يختلفوا، لكن في النهايه ما بيطلعش منتج بيعبر عن رؤيه مشتركه للجميع. الحاجه الثالثه ودي قضيه قلقاه جدا، وشاف انه ممكن ده يتكرر لو انتخب المشير السيسي، ان يظل يعني المنتمون للمؤسسات المختلفة يرون أن المؤسسة أهم من السياسيين. يعني بعبارة أخرى، لو جالك فلان رئيس حزب كذا، فالمؤسسة تقول لك أنا مش هلتزم بكلام ده راجل سياسي يعني حتى لو منتخب. المؤسسة كيان أقوى من الإرادة الشعبية اللي أنتجت شخص منتخب. قصة كده يعني أنا بترجم لكم اللي هو بيقوله، بس أنا عايز أفكر فيها يعني. هو رفض فكرة المؤامرة، ده كان سؤال تاني طرحته عليه، وبيقول لا، اللي بيحصل في الواقع هو ده لحد بعيد، مفيش يعني أجندات خفية قوي. المنطقة دي منطقة صعبة، مفيش فيها قوة، مفيش فيها ماستر مايند، مفيش فيها حد بيقود الأوركسترا، مفيش فيها حد بيدي أوامر والباقي بيطيع. وبيقول إحنا كأمريكان يعني وهم كأمريكان اتعلموا من الغزو العراقي للكويت، اتعلموا من غزو أمريكا للعراق واللي فشل والى آخره. ونفس الكلام في مصر، حتى مفيش حد في مصر بيدي أوامر والكل بيطيع. سألته عن العلاقة ما بين أمريكا وقطر ومصر والى آخره، وبيقول أنا ما أعرفش قطر الحقيقة عايزة إيه تحديدا، إنما قطر دايما عايزة تبقى موجودة في المشهد. يعني قطر كانت عندها قاعدة عسكرية أمريكية، وقناة الجزيرة كانت عمالة تشتم في الأمريكان طول الليل والنهار. أقول لك يمكن يكونوا هم شايفين إن ده الحاجة اللي يقدروا يعملوها، إن هم دايما يكونوا طرف في كل قضية. التقرير الأخير. I wouldn't go that far because unlike Libya and unlike Lebanon or Syria or Yemen, you still have a very strong functioning state apparatus. But I think you are a little bit of a playing field right now. I mean, I think as an Egyptian that would sort of worry me, that everybody has their own favorite political actor within the country. And that's a situation that didn't exist for a long time. Right now I think Egypt is in a very inwardly focused mood. There have been times when a lot of Egyptian political attention has been focused outward, peace treaty with Israel, Iraq war, and so on. Right now, I think it's, for understandable reasons, it's very hard to get Egyptians to concentrate on anything other than what's happening in their country. But there certainly are players, and not just the United States, but Saudi Arabia, Qatar, and so on, who think that they have a stake in how Egyptian domestic political developments turn out. I think so. I think you've got a very, very strong sense of a society under threat. My own reaction is to say that Egyptians sometimes overestimate the threat. They don't realize what a safe place they're in internationally. This is a country that has very few enemies or adversaries. There's great concern, for instance, about Israel. What does Israel want in Egypt? Well, what Israel wants in Egypt is a strong, stable Egyptian regime. They don't want to divide the country. They got very, very scared by what happened in 2011. So Israel wants a stable outcome. I think the United States wants a stable outcome. I think the Europeans want a stable outcome. The word that is on everybody's lips in international circles is stability. And that's, I think, something that Egyptians would understand, because I think a lot of Egyptians want to return to stability after all the turmoil of the last 3 years. Now, of course, those international actors have different views of what stability means. But I don't think that Egypt is in a fundamentally threatened regional or international context. I'm very concerned. I don't think it's very good news for Egypt where political Islam is going in Egypt. At least, and I'm just going to talk not in regional terms, but in Egyptian terms. There was a process, a steady process, I would say, of emphasizing the political part, the politicization of political Islam, if you go back even to the 1970s, of
Islamist groups that were getting more and more interested in the regular political process, that weren't talking about building a different society, they weren't talking about overthrowing the regime, they were talking about how to participate within the system and bring it in their direction. So running for parliamentary elections and so on. 2011 was a golden opportunity for them because they had majority support. They won the presidency and they won the parliament. I think it was too easy for them. They won before they were really ready to govern, and they certainly won before they were ready to figure out how to deal with other political forces. That, to me, is the big difference between Egypt and Tunis. So they had their golden opportunity, and it passed. Right now, when I talk to people who are sympathetic with political Islam, what I notice is just a very, very strong sense of resentment, anger, not trying to figure out how to pick up and move on, but instead trying to figure out how to recover what was lost. And I think that is extremely dangerous. It's extremely dangerous for them, and it's extremely dangerous for Egypt. Let me just mention in this context, if you go back to August in this country and look at the events of August, there's two different kinds of stories about what happened. There was a group that was terrorizing the society and taking over public squares and this sort of thing that had to be stopped, and they were stopped after given fair warning. That's one story. And I would say at this point that's probably the majority story. Then there's the Islamist story, in which over 1,000 people were killed by this brutal regime. So who is the victim here? That is really the question. And you have a strong story of victimization on the part of Islamists, and a strong sense that they are being oppressed that isn't shared by the rest of the society. And to me, this begins to resemble something like the Israeli-Palestinian conflict, where each side feels its own pain and is completely immune to any sense that the other side feels pain. And that's very dangerous for that to happen within a society. نيثان براون استاذ علوم السياسيه الامريكي، وواحد من الناس المؤثره في عمليه صنع القرار والراي العام في الولايات المتحده الامريكيه. يعني ده برضه تقرير بيناقش عده قضايا. الجزء الاول الخاص بانه كتير من المصريين، حضرتك تفتكروا في يوم من الايام اتكلمنا هنا ان الناس بقت خايفه من انها تبقى سوريا، فبقى عندهم استعداد ان هم يقبلوا ان هم يكونوا كوريا الشماليه. يعني طبعا الحلم ان احنا نكون كوريا الجنوبيه، يعني خايفين من ان ما يبقاش في دوله، ان الامور الفوضى تزداد اكتر من كده، فابتدوا يقول لك لا يا عم خلاص ان شاء الله حتى نرجع لما هو اسوأ من عصر مبارك. وده مفهوم يعني مع الاسف شيء مش مبرر، لكن مفهوم. في لما حد بيكون خايف يقول لك انا مستعد ابيع كل حاجه عشان ما بقاش خايف. بيقول ان هو شايف ما بين المصريين في strong sense of being under threat، احساس كبير عند المصريين بان هم تحت تهديد. انما بيقول مش صحيح انه دول العالم المختلفه عايزه مصر تكون دوله غير مستقره، او ان مصر تكون زي العراق، او ان مصر تكون زي سوريا الى اخره. بيقول هذه بلد لديها اعداء قليلون. مره ثانيه انا بحاول اترجم اللي هو بيقوله، ممكن نتناقش بقى في الكلام ده لاحقا، لكن هو بيقول انه امريكا واسرائيل حتى واوروبا كلهم عايزين مصر تكون مستقره. صحيح كلمه بقى مستقره تحت اي اداره ووفقا لاي اجنده، دي ممكن تكون تفاصيل. بيتكلم برضو عن ما رآه من الإسلام السياسي. هو بيوضح ان الإسلام السياسي أخذ ضربة كبيرة جدا، إنما اللي قاله إنه بقى المسألة عاملة، يعني ده التشبيه اللي هو استخدمه زي الصراع العربي الإسرائيلي كده، إنه كل طرف حاسس بألمه ومصابه هو، ومش حاسس، بيقول لك إميون، يعني محصن تجاه ألم ومصاب الطرف الآخر، مش شايفه. فبالنسبة له ده مقلق للغاية. وهو من الناس المتعاطفين مع الاسلام السياسي اللي قابلهم في سنس او احساس بالفيكتمايزيشن او الضحيه بقى، سواء هو فعلا ضحيه او بيلعب دور الضحيه. انما بيقول ده شيء مقلق جدا، وممكن يخلي الاسلام السياسي بدل ما كان نفسه في يوم من الايام يبقى جزء من اللعبه السياسيه، وانما ان هو يرى ان الافضل انه دايما يفضل بره اللعبه السياسيه ويفسد على يعني المصريين حياتهم. ده شايف انه ده اتجاه مقلق. بيتكلم برضو عن مصر، وبيقول ان على الاقل مصر ما هياش زي اي دوله من الدول المحيطه بيها اللي فيها مشاكل، لان احنا عندنا فانكشنينج ستيت، دوله بتقوم بوظائفها يعني.
اجمالا الكلام ده مهم ان احنا نحطه في اعتبارنا، وما يبقاش الرساله اللي عندنا دايما انه احنا بنكلم نفسنا، لا نسمع كمان التاني، الطرف الاجنبي بيقول ايه عننا، وده مهم مش بس لحضراتكم كمشاهدين ولكن كمان للجهات المختلفه اللي بتتخذ القرار في البلاد. هذا ما امكن اراده وتيسر اعداده وقدر الله لي قوله. اشوف حضراتكم على خير بكره ان شاء الله.